بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ والله دي حاجة تحزن. والله أنا مش عارفة أقول إيه صراحة. أنا ماليش في الأخبار ولا الحاجات دي، بس في مواقف بتحصل بتخليك غصب عنك أو غصب عنك تتكلم حاجة ما يسكتش عليها. والله عظيم حاجة ما يسكت عليها. يعني الشباب اللي ماتت في القطر دي شابين، إذا كانوا بياعين، إذا كانوا أهالي، إذا كانوا ركاب، ازاي فتح لهم باب القطر ويقول لهم انزلوا القطر ماشي؟ ازاي كمساري ينزلهم من القطر ماشي؟ يعني ايه؟ احنا وصلنا لايه؟ وصلنا لايه؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سيدي اتنين معهمش فلوس الله اعلم، او بياعين متجولين الله اعلم برضه، معهمش فلوس يا عيني في القطر. يعني كانوا لما لهم من القطر معهمش فلوس. المهم يجي الكمساري يفتح لهم باب القطر ويقول لهم انزلوا القطر ماشي. واحد نطر بعيد، واحد من التقيل يعني ما جسمه مليان شويه، نزل تحت عجلة القطر، نزل تحت العجل. ضميره ايه؟ ضميره ده الكمثري ده هيروح بيته ينام ازاي؟ ينام ازاي؟ ما عندوش اولاد، ما عندوش عيله، ما عندوش شباب. ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي احنا وصلنا له؟ ايه اللي احنا بقينا فيه؟ ازاي يحصل كده؟ والاخر يقول لك ايه؟ حاجه في الاخر بقى تطلع حاجه بسيطه، تطلع ما دفعش ليه؟ والوزير طلع يقول لك ده باع متجول معاه فلوس، ما دفعش ليه؟ برضه مش للدرجه دي. يا سيدي تعالى نزله في اول محطه، اول محطه تقابلك بعد ما تقوم قال لك معيش فلوس، اول محطه نزله. يا سيدي سلمه للشرطه، يا سيدي اعمل اي حاجه فيها خير، لموا له من القطر. كلم لو والله كنت نتكلم وقال لي الناس اللي في القطر لموا لهم، كانوا لموا لهم. الدنيا لسه فيها خير، بس اللي ماسكين المصالح واللي ماسكين الدنيا هنا خلاص عليه العوض ومنه العوض، عليه العوض ومنه العوض، وحسبنا الله ونعم الوكيل على الشباب اللي بتروح، والشباب اللي بتتكهرب من المطره، والشباب اللي بتضيع، بنات وشباب واطفال. خلاص احنا بقينا خلاص مش عارفه اقول إيه غير حسبنا الله ونعم الوكيل. الموضوع مش حابب حاجه كتيره، مش حابب كلام. اللي احنا وصلنا له ده في البلد حسبنا الله ونعم الوكيل. ان الواحد يفتح باب القطر وهو ماشي على اخره ويقول لهم انزلوا. فاهله شرع واهله دين واهله مله واهله ايه الحياه اللي احنا عايشينها دي؟ وايه اللي احنا وصلنا له؟ وربنا يرحمنا برحمته. وكمان مره حسبنا الله ونعم الوكيل في ده الكمساري. والله يرحم اللي ماتوا او الواحد او اتنين ماتوا، الله يرحمهم ويغفر لهم ويصبر اهاليهم او اولادهم. اكيد معاهم ولاد، اكيد. ربنا يصبر اهل بيتهم واولادهم يا رب العالمين، ويرحمنا برحمته ويغفر لهم اجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل. العمليه مش مستاهله كلام ولا حديث. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.